عسلامة، كيما نعرفوا الناس الكل الوقت هذا وقت برقدان، على هذاك حبيت نودكم بخبزة برقدان ساهلة ماهلة وبطريقة ناجحة 100%. تبعوني. خذيت 5 كعبات عظم، زدت عليهم كاس ونص سكر وخلطت مليح حتى لين يذوب السكر مع العظم، فاني، كاس زيت، وعندي قشور برقدان رحيته مليح وزدته على الخليط متاعي. نص كاس عصير برتقان، نص كاس حليب، وزوز كيسان فرينة. نخلطو الكل مع بعضه ونحطه في القالب متاعي وفي ال four على 180 درجة حتى لين تطيب الجاتو. وكان تحب تسقي الجاتو من فوق، هذه حاجة اختيارية، تاخذ سكر محور عليهم عصير برتقانة و zeste متاع البرتقان وزيد عليهم غرفة صغيرة زبدة. Et voilà، خبز برقدان حضرت، صحة بالشفاء.